رعت سفيرة لبنان لدى الأردن تريسي شمعون أمسية موسيقية بمناسبة عيد الجيش اللبناني، حيث أقيمت الأمسية في مركز الحسين الثقافي بمنطقة رأس العين بعمان بحضور مسؤولين رسميين وأبناء الجالية اللبنانية. إلى التفاصيل. بمناسبة الذكرى 73 لتأسيس الجيش اللبناني، أحيت موسيقات الجيش اللبناني بقيادة النقيب الموسيقي أنطون عون أمسية موسيقية رعتها السيدة تريسي شمعون سفيرة لبنان لدى الأردن بحضور الملحق العسكري العميد عبد السلام الحاج وعدد من الشخصيات الرسمية والدبلوماسية والكنسية وأبناء الجالية اللبنانية وجمع من المدعوين. وابتدأت فعاليات الاحتفال الذي أقيم على مسرح مركز الحسين الثقافي رأس العين بالسلام الملك الأردني والنشيد الوطني اللبناني. بعدها ألقت السيدة شمعون كلمة ترحيبية هنأت فيها الجيش بهذه المناسبة العزيزة، مقدمة التحية للجيش الأردني الباسل والقوات المسلحة، مؤكدة أن الأردن ولبنان تربطهما علاقات أخوية ممتدة عبر السنين. من السفارة اللبنانية في المملكة الأردنية الهاشمية تحية إلى فخامة رئيس الجمهورية اللبنانية العماد ميشيل عون، وإلى قائد الجيش العماد جوزيف عون، وإلى الضباط والرتباء والجنود على امتداد الوطن، وإذ نترحم على شهدائنا من أفراد جيشنا البطل ونتمنى الشفاء العاجل للجرحى منهم. كما لا يسعني هنا إلا أن أقدم التحية إلى جلالة الملك عبد الله الثاني ابن الحسين المعظم. عشتم، عاش الجيش اللبناني، عاش الأردن وعاش لبنان. يا جيشنا الباسل، فيك منغتني، دفعت عنا رغم عن عين الحسود، بجنوبنا صامد صمود الأزمنة، وبكل موقع ما انتسى فجر الجرود. لبنان بالجيش معتز وهني، حامي حمانا وصار مربى للأسود. عن جيشنا المحبوب ما إلنا غني، الأردن صحوا ليحك على الأردن لأنه هذا بلدي صار. الأردن بلاد الطهر ومقر الأبات، الأردن منارة للشمم والمكرمات، الأردن الصخرة الصامدة بوجه البغاة. الحق ما بده شهود وبينات، ولو ما أبو حسين المليك الهاشمي ما كان إلا لا خلاص ولا نجاة. وعرض خلال الأمسية فيلم وثائقي عن الجيش ومعركة فجر الجرود، مختتمين إياه بنشيد الجيش اللبناني. العداء أنا سرت للخلود، حافل المدى صافك البنود، دين جيشنا كلنا جنود، فني مؤمنا أنفتا يعود. حرف الألف في كلمة أردن وحرف اللام في كلمة لبنان يشكلان للتعريف في دفتر الوطن. أيها العارف الفيلسوف كجبران، المدثر بالحكمة والنور، والجميل الجميل كبحر من الأرجوان، آه لبنان يا مضيئا على ذرى الأزمنة، يا نبي المكان، قل للبنان إن نهر الشريعة وهو يسير مستغرقا في القداسة والطهر يرسل من عطره نفحة من شذا للبنان. قل للبنان إننا رغم آلامنا سوف نصعد أحلامنا في المدى، سوف نسمو. قل للبنان إن مجد عمان سوف يعلو ليحضن مجد لبنان. قل للبنان.
كما قدمت خلال الأمسية مجموعة من الأغاني الوطنية، منها يا عسكر لبنان، لمعت أبواق الثورة، راجع يتعمر لبنان، أداها ربيع إلياس ونتالي سمعان بمشاركة العازفين وكورال جوقة قلب يسوع الأقدس بإشراف المرنم فارس عباسي. واختتم الحفل بتسليم الدروع التقديرية على المشاركين والمستحقين. هل يا ضو هل يا ضو رجع للبلاد، هل يا ضو هل